السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. زي ما انتم شايفين هنركب في اوكتافيا اي 4 ستاند بدل الستاند اللي هو معمول بمفصلات. تمام. الستاند ده بص مفصلات ازاي. طبعا الكلام ده ما ينفعش مع العربيات، يعني يتمزق ويتفسخ بسرعة الستاند. تمام. احنا عمل ستاند بشكل اشك من اللي كان موجود. كان معمول مش عندي الستاند القديم ده. تمام. صاحب العربية كان جايب عربية كده. تمام. احنا هو رسمنا الستاند وخلينا الستاند بتاعنا يبقى محطوط فوق الجناب بتاعت الاوكتافيا 4، وفتحنا زي ما انتم شايفين الحتة بتاع الحزام، يعني اللي خليناه قاعد من فوق الجناب يمين وشمال عشان خاطر ما يهبطش او يقف على الستاند. تمام. شايفين جاي في الركن ازاي لغايه فوق. تمام. هنركب فيه كام؟ 6. وهو ال6 اهو. فتحنا لل6. شايفين المنظر مترتبين ازاي. وفتحنا مكان الحزام وظبطنا الستاند قدام وورا والكيرف بتاع الستاند. اتنين بزاوية واتنين قدام بعض. اتنين بزاوية اهو، ادي اتنين هنا واتنين الجنب اللي هناك واللي في النص معمولين قدام بعض بالعرض. يخلص بقى الستاند واتفرجوا عليه. تمام. صاحب العربية قال لي لازم تعمله لي جلد عشان خاطر الجلد بيتمسح بسرعة، بس فعملناه برضو الجلد زي ما هو عايز. وادي الستاند القديم بصوا معمول ازاي بمفصلات، وكان بيخبط في باب الشنطة ومكانش مرتاح خالص، وكان بيقع كل شوية لان معمول على الشفة بتاعت الجناب. احنا عملنا بقى فوق الشفة بتاع الجناب لغاية اخر القايم عشان خاطر يبقى قاعد مستريح وما يقفعش بعد كده. هذا منظر الستاند بعد ما خلص. شايفين 4 ادريان و2 بايونير قديم اصلي. 4 ادريان 700 و2 بايونير 500. شايفين المنظر مترتبين ازاي شياكة مع الجلد وفتحنا مكان الحزام. نروح كده مع بعضينا ونجرب الصوت في الاوكتافيا الاي 4 كده. احنا نجرب الصوت. وده كان الستاند في الاي 4. كان معكم حمادة دي جي.